بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوفوا فيه لا فونكسيون افين، يعني الداله التالفيه للسنه الثالثه اعدادي. دونك اول شيء غادي نبداو به هو التعريف ديال الداله التالفيه، يعني غادي نعطيو لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون افين. دونك فونكسيون افين يعني هي الداله التالفيه. Définition. Donc, une fonction affine est une expression qui s'écrit sous forme de f de x est égal à ax plus b. يعني a fois x plus b. Tel que a et b sont de nombres fixes. يعني أعداد ثابتة ولا أعداد معينة معروفة. Donc, هذا le nombre a كنسميوه le coefficient directeur de la fonction f. يعني كنسميوه المعامل الموجه للدالة f ولا نسميوه المعامل الموجه مزيان. دونك هذا بي هذا النومبر اللي تيكون هنا كنسميوه لوردوني ا لوريجين، يعني الارتوب عند الاصل مزيان. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون افين، يعني كتكتب على شكل اف لي اكس كتساوي ا اكس بلس بي. هذا هو لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون افين. هكذا تكتب دائما، كتكتب لا فونكسيون افين على هذا الشكل f de x est égal à f ax plus b. مزيان. دابا غادي نشوفوا اكزامبل. شوفوا مثال. دونك نعطيو واحد المثال ديال داله تالفيه. دونك نكتبوا مثلا f de x كتساوي 3x plus 2. دونك هذه سي اون فونكسيون افين. علاش؟ حيت ا في هذه الحاله كيساوي 3 اللي هو لو كوفيسيون، وحيت بي اللي هو لوردوني ا لوريجين هو النومبر 2. اذا هذه سي اون فونكسيون افين. مزيان. نعطيو اكسبرسيون اخرى مثلا جي لي اكس. ممكن نعبروا بالجي لان هادو غير رموز. دونك ممكن نديرو موان 6 اكس بلس 4. دونك هذه سي اون فونكسيون افين. علاش؟ حيت عندها لو كوفيسيون ديالها هو موان 6. هذا هو لو كوفيسيون ديال الكتاب هو موان 6، وعندنا لوردوني ا لوريجين هو النومبر 4. مزيان. نعطيو مثال اخر. مثلا تكون نديرو اش لي اكس مثلا كتساوي 3 sur 2 x moins 2. دونك في هذه الحاله لو كوفيسيون هو 3 sur 2. مزيان. ولكن لوردوني ا لوريجين هو اش ماشي 2 ولكن هو موان 2. دونك موان 2 هو لوردوني ا لوريجين. دونك في هذه الحاله ا تساوي 3 sur 2 اي بي تساوي موان 2. مزيان. نشوفوا مثلا اف لي اكس كتساوي مثلا موان 5 sur 2 x moins 5. دونك في هذه الحاله لو كوفيسيون ديال لا فونكسيون لو كوفيسيون ديريكتور هو موان 5 sur 2. داك العدد تيكون مضروب في x، وعندنا لوردوني ا لوريجين يعني الارتب عند الاصل هو لو نومبر موان 5. خدوا البال موان 5. très bien. دونك هادو دي زيكزامبل ديال لي فونكسيون affines. Donc les fonctions, donc les expressions sont des fonctions affines. دونك هادو كلهم عطينا امثله دي زيكزامبل ديال لا فونكسيون افين اللي كتكتب على هذا الشكل. دونك دابا نمشيو ندوزو نشوفوا كيفاش نحسبوا اون ايماج ديال واحد لو نومبر باغ اون فونكسيون افين. غادي نمشيو نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا صوره عدد بداله تالفيه. دونك image d'un nombre par une fonction affine. Donc, on a un exemple.
Donc, soit f une fonction affine telle que. Donc, à l'exemple là, donc f de x تساوي 2x plus 1. Donc, c'est une fonction affine, elle est دالة تسألوا فيها. المعامل ديالها اللي هو le coefficient directeur هو le nombre 2. Le nombre 1 هو l'ordonnée à l'origine, يعني مرتوب عند الأصل. Donc, la question هي calculer صورة donc l'image ديال le nombre 2 par la fonction f et l'image ديال nombre moins 3 par la fonction f et l'image de le nombre 0 par la fonction f. غنبداو دابا نحسبوا calculant f les deux, يعني l'image de le nombre 2 par la fonction f. مزيان تنكتبوا هنايا ديما la fonction اللي عندنا on نكتبوا la fonction هي f de x تساوي 2x plus 1. donc هذه la fonction اللي عطاونا. نمشيو دابا نحسبوا f les deux. donc نكتبوا هنايا alors f les deux. donc اشنو درنا الاكس عوضناه بجوج. اذا حتى هنايا غادي نعوضوه بجوج. دونك هاد اكس نعوضوه بجوج هي 2 بلس 1. عطاتينا هي 2 فوا 2 هي 4 بلس 1. اذا 4 بلس 1 هي 5. alors l'image ديال لو نومبر 2 par la fonction f هو لو نومبر 5. دابا حسبنا اش l'image ديال لو نومبر 2 par la fonction f. نمشيو دابا نحسبوا calculons f les moins 3. f يعني صورة العدد moins 3 par la fonction f. مزيان نفس الشيء غادي نكتبو غنقولو اون نكتبو لا فونكسيون ديالنا f لي x كتساوي 2x plus 1. ضروري نحط لا فونكسيون هنا باش ما نخطاش ونمشي نعوض x لينا و x لينا باش moins 3. غنكتب هنايا alors f les moins 3 il y a 2 fois moins 3 plus 1. donc عوض x moins 3 عوض انا x moins 3 اش تعطيني 2 fois moins 3 هي moins 6 plus 1. مزيان donc moins 6 plus 1 هي moins 5. هذه هي f les moins 3 يعني l'image du moins 3 par la fonction f هي moins 5. très bien. نمشيو دابا نحسبوا اش f les 0 يعني l'image ديال le nombre 0. donc calculons f les 0 يعني صورة العدد 0. مازال نفس الشيء كنكتبوا يعني كنكتبوا لا فونكسيون بحال هكذا كنقولوا alors تنعوض x باش بزيرو هنا x بزيرو يعني ان f لي 0 كتساوي 2 فوا 0 بلس 1. اذا 2 فوا 0 هي 0 بلس 1 هي 1. alors l'image ديال le nombre 0 par la fonction f هو le nombre 1. اذا دابا تمكنا وعرفنا الطريقه باش كنحسبوا l'image d'un nombre par une fonction affine. نمشيو دابا ونشوفوا كيفاش كنحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور ديال une fonction affine. دابا غادي نمشيو نشوفوا كيفاش كنحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور ديال فونكسيون افين. يعني غنمشيو نحسبوا كيفاش تنحسبوا المعامل الموجه ديال الداله التالفيه. دونك كوفيسيون ديريكتور ديال فونكسيون افين. إذا propriété. donc هذا propriété اش تقول لنا si f est une fonction affine et x1 et x2 sont deux nombres tels que x1 différent à x2 يعني ما تتساواوش alors le coefficient directeur de la fonction f est le nombre f les x1 moins f les x2 sur x1 moins x2. مزيان دونك هذه هي القاعده باش كنحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور. يعني كنديرو f لي x1 moins f لي x2 sur x1 moins x2. دونك هذا الترتيب هذا x1 x2 x2. مزيان دونك هذه هي القاعده باش كنحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور ديال فونكسيون افين. نمشيو دابا نشوفوا واحد ليكزامبل من خلاله غادي نتمكنوا اننا نعرفوا كيفاش نحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور ديال فونكسيون افين. مزيان دونك سوا f une fonction affine telle que donc عطاونا جوج حوايج.
عطاونا ليماج ديال النومبر 3 اللي هو 7 وعطاونا ليماج du nombre 10 par la fonction f fois le nombre 21. Donc عطاونا جوج صور وقالوا لنا نحسبوا اش. Donc calculer le coefficient directeur de la fonction f. Deuxièmement, donner l'expression f les x. Donc خصنا نلقاو في الاخر الصيغه العامه ديال f les x كيفاش تكتب. مزيان. Réponse. Donc اول حاجه كنعرفوا بان هاد لا فونكسيون سي une fonction affine. Donc f est une fonction affine. Alors f les x كنكتبوها على شكل ax plus b. ضروري تكتب على هذا الشكل هذا لان هي افين. دونك اش خصنا نحددوه؟ خصنا نحددو غير هاد a و b ونكونوا كملنا التحديد ديال لا فونكسيون افين اللي هي f. دابا غنبداو باول شيء نحسبوا a اللي هو لو كوفيسيون. كالكولون لو كوفيسيون ديريكتور اللي هو a de la fonction f. مزيان. كيفاش غادي نحسبوا a؟ غنمشيو نطبقوا هاد القاعده هادي. دونك غنكتبوا هنايا on a إذا a شنو قلنا a تساوي f لي x1 moins f لي x2 sur x1 moins x2. دونك هذا هو لو كوفيسيون ديال القاعده باش كنحسبوه. اشنا هي x1 واشنا هي x2؟ هنا يعطونا x1 هي 3 دونك نديرو x1 هي 3 x2 هي 10. دونك اش غنديرو دابا؟ غادي نمشي نعوضو x1 par 3 x2 par 10. نمشيو نعوضو. دونك غنلقاو بان a اش كتساوي f لي x1 هي 3 دونك غنديرو f لي 3 دونك عوضنا x1 ب 3 وغادي نعوضو x2 ب 10 هي f لي 10. مزيان. sur quoi? Sur x1 moins x2. x1 هو 3 moins x2 هو 10. مزيان. دونك اش درت هنايا؟ عوضت x1 ب 3 و x2 ب 10. مزيان. دونك دابا f 3 اش كتساوي الصوره ديال 3؟ دونك ليماج ديال نومبر 3 هو 7. اذا غادي نعوض دابا. دونك f لي 3 هي 7 وشنو هي f لي 10 هي 21. غادي ندير موان 21. دونك هنا غندير شحال؟ 3 موان 10 هي شحال؟ هي موان 7. هنا هي 7 موان 21 هي موان 14 سور موان 7. اش غتعطيني؟ هاد الموان مع الموان غتمشي غيبقى لينا 14 سور 7. 14 ديفيزي بار 7 يعني 14 قسموها على 7 غتعطينا هي جوج. اذا هاد ا هو جوج. هذا هو لو كوفيسيون ديريكتور ديال لا فونكسيون اف. دابا شنو لقينا؟ لقينا ا. الوغ كيفاش تكتب دابا اف لي اكس؟ تكتب على شكل اف لي اكس تتساوي 2x بلس بي. بي ما لقيناش، لقينا غير ا. اذا ا هو داك العدد اللي كنضرب في اكس. اذا 2x بلس بي. هاد ا تساوي 2 حيدنا ا ودرنا بلاصتها 2. اذا شنو خصنا باش نكملوا لا فونكسيون؟ خصنا لو نومبر بي. اذا دابا غادي نمشيو نشوفوا كيفاش كنحسبوا لو نومبر بي. مزيان. دونك نمشيو نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا لو نومبر بي. دونك لقينا لا فونكسيون هي غادي نكتبوها باش ما تنساش علينا. دونك اون ا دونك توصلنا بان اف لي اكس كتساوي 2x بلس بي. دابا خصنا بي. مزيان. نمشيو نمسحو هادشي دابا حيت ديجا كتبنا لا ريبونس. دونك هنا غنعطيو طريقه سهله باش نجبدوا هاد لو نومبر بي. اذا عقلوا مزيان. اذا كما قلنا x1 سميناه هو 3 x2 هو 10. مزيان. الا بغيت بي عندنا جوج حلول. يا اما ندير هنايا x1 ولا ندير x2 بحال. الا درت هنا x1 دونك غادي ندير 3 دونك غادي نعوض x هنا يا اما ب 3 ولا نعوض x ب 10.
دونك قلنا x1 ونعوضوا ب x1 ولا x2 مزيان. دابا غادي نمشيو نعوضوا مثلا هي بثلاثه، نعوضوا بثلاثه. دونك اون اف لي x تتساوي 2x بلس b. الوغ باش نعوضوا دابا نديرو هنا ثلاثه. دابا ممكن نعوض بثلاثه ولا نعوض ب10 بحال اللي بغيت. دابا اجي نعوض بثلاثه غتعطينا الوغ اف لي 3 تيغال. دونك هاد اكس تا نعوضو ب 3. دونك اش تعطينا؟ دونك اف لي 3 تيغال 6 بلس بي. دونك هنا اف لي 3 شحال تساوي؟ هي 7. الوغ غنمسح هذا ونعوضها باش ب 7. نعوضها ب 7. اشنو لقيت هنايا؟ حصلت على معادله اش فيها المجهول هو بي. اذا بي ولا نقلبوا حنايا؟ الا بغيت بي اجي نحول 6 لطرف اخر تولي موان 6. يعني ان بي اش كتساوي بي؟ هي 7 ناقص 6، حيت الا حولت 6 لطرف اخر تولي موان 6. هي 7 موان 6. اذا بي شحال تيساوي؟ بي تيساوي 1. هذا هو بي. اذا بي تيساوي 1. مزيان. الا لقينا بي تيساوي 1 الوغ la fonction f s'écrit sous forme de f de x كتساوي 2x plus 1. لقينا b تساوي دونك هنا باش نعرفوا شنو درنا. دونك نديرو هنا ا مثلا ونديرو هنا بي. دونك شحال لقينا في ا؟ لقينا هو 2. تنعوضوا ا ب 2. شحال لقينا في بي؟ 1. كنعوضوها ب1 كتولي عندنا هذه هي ليكسبرسيون ديال اف لي اكس بصفه عامه. مزيان. اذا هنايا عوضنا بثلاثه لقينا بان بي تساوي 1. نفس الشيء الا عوضنا ب 10 غادي نلقاو ايضا فان بي تساوي حتى هي 1. دونك نشوفوا الا عوضنا ب 10 واش غادي نلقاو فعلا بي تساوي 1. نعوضوا دابا نعوضوا دابا ب 10 ونشوفوا فعلا واش تعطينا 1. دونك دائما قلنا يا اما نعوضوا ب 3 يا ب 10. دونك واش نعوضوا دابا ب 10؟ دونك الوغ اف لي 10 نعوضوا حتى اكس هنا ب 10 بلس بي. مزيان. دونك اف لي 10 هي شحال؟ هي 21. دونك نحيد هذه وندير بلاصتها 21. 2 فوا 10 هي 20 بلس بي. اش حصلت هنايا؟ حصلت على معادله المجهول فيها هو بي. اذا لا بغيت بي غندير بي اش كيساوي. دونك الا حولت دابا نخلي بي، الا حولت 20 غتولي موان 20، غتولي 21 موان 20. اذا بي شحال لقيت فيها؟ اذا بي تساوي 1. نفس الشيء لقيت بي تساوي 1. اذا لا عوضت اذا الوغ لا فونكسيون il s'écrit sous forme de f لي x تساوي ax بلس b. لقينا a هو 2 عوضناه ب 2 و b هو 1. لقينا هذا هو 1. دونك هذه هي الطريقه باش كنحددوا لو كوفيسيون ديال فونكسيون اللي هو a، والطريقه باش كنحددوا لوردوني ا لوريجين اللي هو b. اذا دابا غادي نمشيو نشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون افين. دابا غادي نمشيو نشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون افين، يعني التمثيل المبياني لداله تآلفيه. دونك غادي نشوفوا دابا الخاصيه اللي كتعطينا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون افين. دونك لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون افين بروبريتي. دونك اشنو هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون افين؟ دونك لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون افين اللي هي هذه اف لي اكس تساوي ax بلس بي. اذا شنو هي la représentation graphique est une droite d'équation y تساوي ax plus b. يعني التمثيل المبياني ديال الداله التآلفيه عباره عن مستقيم معادلته تكتب على شكل y تساوي ax plus b. مزيان. دونك باش نفهموا هذه الخاصيه مزيان غادي نشوفوا هذا ليكزامبل اللي هو بسيط جدا. شنو هو هذا ليكزامبل؟ دونك اكزامبل représenter graphiquement la fonction affine f لي x كتساوي 3x plus 2. 3x plus 2. دونك هذه هي لا فونكسيون f لي x كتساوي 3x plus 2. هي اللي غنديروا لها لا ريبريزونطاسيون غرافيك
dans un repère. كي غنديرو دونك لا ميم شوز اش كنديرو كنختاروا صفر وواحد اللي هما ساهلين دغيا باش نحسب الصوره ديالهم وكنمثلوهم في لو روبير. مزيان. دابا باش نحسب صوره العدد صفر ليماج ديال لو نومبر زيرو. دونك اون ا اف لي اكس كتساوي 3 اكس بلس 2. دونك الا بغيت نحسب صوره صفر غادي نعوض هنا بصفر وهنا بصفر. الوغ اف لي زيرو اش كتساوي؟ هي 3 فوا 0 بلس 2. 3 فوا 0 هي اش؟ 3 فوا 0 هي 0. الوغ غتبقى لي اش؟ 0 بلس 2 دونك هي 2. الوغ صورة صفر هي شحال؟ هي 2. اذا صورة صفر هي 2. مزيان مزيان. دابا غنمشيو نحسبو صورة العدد واحد بالدالة اف. دونك عندنا اف لي اكس كتساوي 3 اكس بلس 2. نمشيو نحسبو دابا اف لي واحد. دونك غتعطينا دونك اكس نعوضوها بواحد غادي نعوضو حتى بواحد غتعطينا دونك عوضنا هنا بواحد وهنا بواحد غتعطينا 3 فوا 2 فوا 1 هي 3 بلس 2. دونك اف لي واحد هي شحال؟ هي 5. 3 بلس 2 هي 5. دونك هنا صورة واحد هي 5. مزيان. تري بيان. دابا كي غنديرو حتى نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا فونكسيون. مزيان. دابا غادي نمسحو هادشي دونك غنخليو هاد الجدول هو اللي بينفعنا. دونك غنقولو بان لا ريبريزونطاسيون غرافيك نسميوها لا دغوات دي، نسميوها ان دغوات حيت قلنا هي لا دغوات. الوغ لا دغوات دي اللي كيمثل لنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك لا دغوات دي باس بار اش؟ باس بار لي دو بوين. انا غنسميهم عندي نسميهم مثلا لو بوين الاولى لقيت ليماج ديال صفر هي جوج. دونك لو بوين الاولى غنعطيها ا وغنقول لابسيس هو 0 لوردوني هو 2. اي لو بوين نسميها مثلا بي لابسيس هو 1 لوردوني هو 5. اش كيعني هذا؟ تيعني بانني غادي نمشي نرسم واحد جوج نقاط في لو روبير لي كوردوني ديالهم يعني الاحداثيات ديالهم هي 0 2 و بي الاحداثيات ديالها هي 1 5 في لو روبير ونصل بيناتهم ونحصل على ريبريزونطاسيون غرافيك. مزيان. نمشي دابا نشوف لو بوين ا. مزيان. اشنو هو لي كوردوني ديال البوين ا؟ هو 0 2. دونك 0 2. دونك هنايا غتكون لو بوين ا هي 0 2. هادي هو لو بوين. دونك هنا بيمر المستقيم. قلنا بيمر من نقطتين من ا و بي. بي هو 1 5. الوغ غنمشي ندير الاسقاط العمودي باش نحصل على لو بوين بي. هنا ضروري ندير التعامد باش نحصل على لو بوين بي. دونك قلنا 1 و 5. مزيان. 1 و 5. مزيان. دونك هذا هو لو بوين اش؟ هذا هو لو بوين بي قلنا هو 1 5. تري بيان. دابا هادو هما لي دو بوين اللي غيمر منهم لا دغوات. دونك نسميها انا نقربها مزيان باش تبان لكم. دونك هذا هو لو بوين ا. قلنا لو بوين ا هو 0 2. دونك هنا وهاد لو بوين ا هو لوردوني ا لوريجين اللي هو بي. مزيان. دونك غادي نرسمو دابا لا دغوات هو هذا كي باس بار لي دو بوين ا اي بي وغنكونو رسمنا عطينا لا ريبريزونطاسيون غرافيك d'une fonction affine sous forme d'une droite qui passe pas par l'origine. ما كيمرش من l'origine بحال حيت لا فونكسيون قلنا لا فونكسيون لينيير هي اللي كتمر من l'origine ولكن هذه ما كتمرش من l'origine ولكن تدوز من بي لان بي عندنا بي شنو هو 2. هذا هو النومبر بي ونديرو هنا بي تساوي 2. مزيان. دونك هاد الضغوط هذا المعادله ديالو هي هكا كنكتبوا y اش كيساوي تنحيدو هاد اف لي اكس وتنديرو بلاصتها ايكغ لان عندنا ايكغ تساوي اف لي اكس. اذا ايكغ تساوي 3 اكس بلس 2 وهذا هو لا دغوات دي. تنديرو لا دغوات دي دو ناقص نديرو 2 بوين
وكنكملوا لا دغوات. اذا هذا هو لا دغوات افيك ليكواسيون ديالو. دونك هذه هي الطريقه باش كنحددوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دون فونكسيون افين دون ان روبير. اذا حتى هنا غادي نكونوا كملنا هاد لا بارتي ديال الدرس ديال لا فونكسيون افين، ونشوفوا ان شاء الله تعالى في شي درس اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.